السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا اخوان. طيب نتكلم شوي عن الاكسبيرت يا اخوان، نتكلم شوي عن الاكسبيرت. الان بمشي معاكم على العملات. انا سويت شرح امس على العملات بالترتيب، والان بسوي معاكم شرح على العملات بالترتيب على الاكسبيرت وعلى قمر واحد فقط، وبقول لكم هل الكلام هذا حصل ولا لا. لاحظ، هذا اليورو دولار، مو هذا انهيار يا اخوان؟ طيب ايش قالت البصمة؟ البصمة ما تقول لك هذا كله انهيار على اليورو دولار؟ طيب نشوف الباوند يا اخوان، نشوف الباوند دولار، هذا مو انهيار؟ نشوف طيب البصمة ايش قالت امس. البصمة تقول لك من تبدأ البصمة من هنا والباوند دولار هبوط. لاحظ لاحظ لاحظ، هذه كلها هبوط امس تكلمنا عنه. طيب وهذا الهبوط الان بدأ. ممتاز. نجي نشوف الذهب يا اخوان، نجي نشوف الذهب. الذهب مو هبوط الان وانهيار قوي جدا؟ طيب نجي نشوف البصمة ايش قالت. هذه البصمة يا اخوان، شوف امس حنا نتكلم عن الذهب في المناطق هذه. طيب اليوم هنا نتيجة اجتماع حصل انهار الذهب. ممتاز. وانا سبق قلت لكم انه اذا فيه تحليل ممكن يجيب لك الخبر قبل الاجتماع حتى ما يحدث، هو البصمة. ممتاز. انهار الذهب، البصمة من امس انا مسوي عليها شرح على الاكسبرت، كان الذهب يتداول في المناطق هذه وقلنا الذهب هبوط. فيديو مسجل امس على اليوتيوب، وتكلمنا على السيناريو للذهب وقلنا هبوط وبعدين في ارتداد وبعدين في هبوط. هذا الهبوط اللي الان مستمر. يعني هنا كان في اجتماع، الذهب جالس يتذبذب في المناطق هذه، كان في اجتماع. نتائج الاجتماع هذا ممكن ترفع الذهب وممكن تهبط بالذهب. ما احد يقدر يتوقع لك ايش بيصير بعد الاجتماع. بعد الاجتماع هبوط مظلي، ناس ما قدرت تبيع اصلا. لكن اللي عنده هذا الاكسبرت فهو عارف انه الذهب هبوط من قبل لا يحدث الاجتماع. وضحت الصورة يا اخوان؟ طيب نجي نكمل على باقي العملات. يمكن الذهب صدفة، يمكن الباوند صدفة، يمكن اليورو دولار صدفة. خلينا نشوف الدولارين. طيب الدولارين يقول صعود، يعني صعود قوي. طيب يعني ضاعف الين. خلينا نشوف البصمة ايش كانت تقول. لاحظ البصمة ايش تقول لك. تقول لك البصمة انه من البدايات من هنا انت اعمل حسابك انه الين ان الدولار بيرتفع على حساب الين، معناته انه الين هنا بيرتفع. يعني عندي 110، طيب بداية البصمة كان 109. فلاحظ الصعود الصاروخي. البصمة تقول لك انه في صعود قوي جدا على الدولارين. ممتاز. الدولارين فيه صعود قوي، معناته الدولار جالس يرتفع على حساب الين. هذه جابت لك اياها البصمة. يعني ما يصير كل العملات هذه يا اخوان صدفة. ممتاز. صدفة ممكن 1 2 3 4. ثاني شيء الاكسبرت ما يعطيك ايش حصل اليوم، لا هو يعطيك الى نهاية هذا الخط، الى هذا التاريخ. انا اقول لك ايش بيحصل الى نهاية هذا التاريخ، هذا الصعود وبعدين هذا الهبوط وبعدين هذا الصعود مرة ثانية. طيب نشوف عملات ثانية، يمكن هذه كلها صدفة. طيب هذا مو صعود قوي جدا على العملة اللي هي دولار كندي. طيب نشوف البصمة ايش قالت. طيب هذه البصمة يا اخوان، هذه البصمة جالسة تمشي مع العملة بشكل جدا دقيق. يعني صعود للمرحلة هذه وبعدين بيهبط وبعدين بيرجع مرة ثانية يصعد بقوة. نشوف الدولار فرانك. طيب الدولار فرانك، الدولار برضه صعود. خلينا نشوف البصمة ايش كانت تقول. لاحظ هذا الصعود. ممتاز. يقول لك بيوصل للمناطق هذه وبعدها في انهيار قوي جدا على العملة. ممتاز. وبيثبت تحت في المناطق هذه، لكن جابت لك هذا الصعود اللي راح يحصل. وضحت الصورة يا اخوان؟ طيب نشوف هذا هبوط قوي جدا على الاسترالي يو اس دي. مو هذه البصمة تقول لك انه انهيار على الدولار، على الاسترالي دولار؟ هذه قوة البصمة يا اخوان، هذه قوة الاكسبرت. ممتاز. هذه قوة الاكسبرت. انا عندي استعداد اتابع معاكم كل البصمات هذه بشكل يومي لمدة سنة قدام، وتشوفون كيف الشارت ينرسم
للعملة أو للذهب. طيب، والعملات راح تلحق الشارت هذا اللي احنا راسمينه. طيب، هذا شرح بسيط لفكرة الاكسبيرت. يعني اللي موجود في المناطق هذه وشاف البصمة وعرف انه الاسترالي دولار بصمته هابطة، خلاص انا اسوي بيع هنا وانتظر الهبوط هذا كله. اللي شغالين فوركس يعرفون كم المكاسب من هذا الهبوط فقط، فما بالك عن الذهب اللي ما زال منهار. ممتاز. فما بالك عن الذهب اللي ما زال يلحق البصمة. لاحظ شوف كيف التفاصيل يا اخوان، شوف كيف التفاصيل. هبوط بسيط هنا، ارتداد، بعدين هبوط، بعدين تذبذب، نفس ما تقول لك البصمة يا اخوان، وبعدين قال لك هنا في انهيار. اتمنى ان الصورة وضحت، اتمنى لكم التوفيق. فمان الله.